السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عماد، وهنتكلم النهاردة عن كيفية تسجيل فاتورة الأصل على برنامج الساب باستخدام تي كود ميرو. هندخل رقم أمر الشراء، بعد كده ندخل بيانات الفاتورة مثل التاريخ والمبلغ ورقم الفاتورة، وبعد كده نراجع الحسابات ونحفظ الفاتورة. وهنجرب مع بعض كيفية تسجيل فاتورة شراء الأصل على برنامج الساب باستخدام تي كود ميرو. هنسجل بيانات الفاتورة، تاريخ الإصدار، وده البوستنج جديد، ده تاريخ استلام الفاتورة. ريفرنس ده رقم الفاتورة. المبلغ شامل ضريبة القيمة المضافة. وبعدين نسجل أي بيانات احنا محتاجينها: شراء، كلار. وبعد كده نسجل رقم أمر التوريد، نضغط انتر. وممكن نسجل هنا، نسجل أول حاجة تاريخ الاستحقاق. وممكن نسجل هنا أكتر من أمر توريد، ونضغط adopt. وبعد كده هنروح على الوظيفة تاكس، هنسجل مبلغ التعامل اللي بيتخصم عليه ضريبة الأرباح التجارية والصناعية. وبعدين نعمل سيميوليت، ظهر لنا اسم المورد وضريبة الأرباح التجارية والصناعية، ده المبلغ المستحق للمورد. وبعدين نضغط بوست، نعمل ديسبلاي، ونفتح كشف حساب المورد، نتأكد من تسجيل الفاتورة. تم تسجيل الفاتورة. وبكده نكون اتعلمنا كيفية تسجيل فاتورة شراء أصل على برنامج الساب باستخدام دي كود ميرو. وشكرا لكم.